السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عندك شقة وعايز تعرضها للبيع أو شقة للإيجار أو شقة إيجار مفروش برجاء ارسلها فورا على الواتس على الرقم 010 617 55645. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة مكتب العقارات المميزة بالإسكندرية. شقة للإيجار المفروش، شقة روعة وتطل على البحر بصفة مباشرة. شقة ممتازة جدا، 200 متر للبحر، والعفش اللي فيها جديد جدا. بس قبل ما نتكلم على تفاصيل الشقة بالكامل، برجاء الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو وتفعيل زر الجرس علشان يوصل ليكم كل الشقق الجديدة والحصرية، كل أخبار العقارات في مصر. يلا بينا نبدأ. شقة للإيجار بالإسكندرية بمنطقة لوران، من أفضل الأماكن بالإسكندرية، بتطل على البحر بشكل مباشر. الشقة بتتأجر مدة وليس بالأيام. مساحة الشقة 200 متر، ألترا سوبر لوكس، والتأجير للجادين فقط. شقة روعة وسط البلد، منطقة لوران وعلى البحر مباشرة، من أرقى المناطق. التأجير على حسب الاتفاق مع المالك. للتواصل مع المالك والمعاينة يرجى الاتصال بنا، وذلك من خلال رقم الواتس. الرقم هو 010 617 55645، أو زيارة موقعنا الإلكتروني المعروض أمامكم. شقة تحفة للإيجار المفروش بمنطقة لوران وعلى البحر مباشر. لو عايزين أي شقة في الإسكندرية، شقة للبيع أو شقة إيجار مفروش، اكتبوا لنا تحت في التعليقات وهنحاول نوفرها ليكم في أقرب وقت ممكن.